بيان. دونك الفقرة الرابعة كيف ما قلت لكم، يعني الفقرة الأولى زوجية الدالة، يعني الدالة زوجية إذا كان لكل إكس من مجموعة تعريفها اف دو ناقص إكس كتساوي اف دو إكس، ولا كانت فردية اف دو ناقص إكس كتساوي ناقص اف دو إكس. أوكي، دونك هنا غنشوفو تعميم ديال هذيك الخاصية ديال زوجية الدالة. دونك يعني محور التماثل ومركز التماثل. أوكي، يعني كيف ما قلت لكم بأن مثلا الدالة عندما تكون زوجية تكون منحناها متماثل بالنسبة لمحور الأراتيب. دونك هنا غنشوفوا حالة عامة، يعني أي محور. أوكي، وكيف ما قلت لكم دالة فردية كتكون متماثلة بالنسبة للمحور أو لمركز أو لأصل المعنى. دونك دالة زوجية يعني اف دالة زوجية يعني لكل إكس منتج اف، قلنا اف دو ناقص إكس، لدينا اف دو ناقص إكس تساوي اف دو إكس. هادشي كيكافئ أن أيضا سيرو اف متماثل بالنسبة لمحور أ الأراتب، يعني هو لاكس أو إيكغيك. بالنسبة فاش كتكون اف دالة فردية يعني يكافئ أن اف دو ناقص إكس كتساوي ناقص اف دو إكس لكل إكس مد اف، وهادشي يكافئ أيضا سيلو اف متماثل بالنسبة لأصل المال. اوكي بيان. دونك نشوفو دابا الخاصية ديالنا، ومن بعد البرهان غنحاولو نديروه مبيانيا باش نتخيلو هادشي، ماشي شي حاجة صعيبة. دونك خاصية اف دالة عددية، مثلا ناخدو اف دالة عددية معرفة على مجموعة تعريفها نرمزو لها دي دو اف، و ا و بي عددان من اخ، دونك من اخ. يلا دونك المستقيم غنسمي مثلا دي، مثلا المستقيم ذو المعادلة دي إكس تساوي أ، محور تماثل لسيلو اف منحنى اف يكفي إذا وفقت، إذا كان يعني تكافؤ. عندنا جوج ديال الشروط، أن 2 أ ناقص إكس ينتمي إلى دي دو اف. مثلا نديرو دلتا باش يعني نحيدو مثلا هذيك مجموعة التعريف، دلتا مثلا نسميوه دلتا. اوكي، يعني هذا غير اسم دي دو اف، و اف ديال 2 أ ناقص إكس تساوي اف دو إكس. قبل من نعطيو يعني البرهان ديال هادشي مبيانين، نحاولو نكملو ديال مركز التماثل. النقطة ام مثلا نسميها ام ذات الأفصول أ والأرتوب بي، مركز تماثل لمنحنى اف يكفي إذا وفقت إذا كان
عندنا عاوتاني كذلك جوج ديال الشروط غتكون نفس الشرط هادي، يعني 2 ناقص إكس ينتمي إلى مجموع التعريف، و إف ديال 2 ناقص إكس كيساوي بي أولا 2 بي ناقص إف دو إكس. أوكي بيان. دونك تشوفوا البرهان ديال هادشي. بيان. دونك لاحظوا معايا بيانين نبداو بمحور التماثل. مثلا ناخذ هذه مثلا. دونك المستقيم هو هذا، هو اللي كيكون فيرتيكال يعني عمودي، معادلته اكس كتساوي يعني هو هذا. رسمتوش مزيان وقال ياك، رسمو مزيان باش يبان لكم مكتوبين وتخيلوا معايا هادشي. اوكي دونك هذا هو الدلتا. مثلا الداله نفترضوا انها بيان سور مثلا دايره بحال هكا مثلا. نحاولوا ناخذوا شي حاجه باش نرسموا يعني داكشي اكزاكت. مثلا هذا مثلا الداله مثلا بحال هكا. مثلا بحال هكا مثلا اوكي بحال شي حمامه. اوكي بيان. دونك لاحظوا معايا مزيان مثلا هاد النقطه هادي اكس مثلا متماثله بالنسبه ل مع هاد النقطه وعندهم نفس الصوره. هذا هو المعنى ديال التماثل. دونك هاد الاكس هي هاد المسافه كامله، هي هاد المسافه، ولكن هاد المسافه ما عرفتش شحال، حيت يعني دابا عرفت بان مثلا هادي نسميها مثلا ايكغيك، عارف بان اف دو اكس كتساوي اف ديال ايكغيك، هادشي اللي عارف. دونك خصني ايكغيك، شنو القيمه ديال ايكغيك؟ لاحظوا معايا مزيان ان نكتب هنا، نحاول هاد القطعه هادي نرسم لكم هنا اكس شويه. اوكي دونك مثلا هنا هذا هو الصفر، هنا اكس اولا هنا هذا وهنا اكس وهنا ايكغيك. وبالنسبه لهاد المسافه اللي ما بين و اكس راه هي نفس المسافه اللي ما بين و ايكغيك. اوكي واخا الا درت مثلا 2 تقريبا هذه هي 2 دونك لاحظوا معايا مزيان ان 2 ان هاد المسافه هادي هي هاد المسافه، متفقين ولا لا؟ حيت هادو متماثلين. دونك هاد المسافه هي هاد المسافه، هي نفس هاد المسافه. اوكي دونك هاد المسافه هي نفس هاد المسافه، حيت هادي هي جوج هنا جوج اوكي يعني هاد المسافه هي هاد المسافه، يعني الا عرفت هاد المسافه غنعرف هاد المسافه. وهاد المسافه شنو غتساوي؟ هي 2 وغنقص منها اكس كامل، هذا اكس وغنقص يعني 2 غنقص منه اكس تعطيني هاد المسافه. يعني هاد ايكغيك شنو غتساوي ليا؟ 2 ناقص اكس، يعني اف دو ايكغيك يعني هي اف دو 2 ناقص اكس. هادشي اللي داو صي، يعني هذا هو المعنى ديال محور التماثل. قال لنا مركز التماثل.
دونك مركز التماثل نحاول نمسح هنا نفس الخدمه يعني في هذه. يعني هنا درت غير حاله خاصه، دونك اون جينيرال يعني كتعمل بهذه الطريقه. دونك مثلا هنا غندير واحد الحاله مثلا مثلا هذه هي النقطه ام. اوكي دونك بالنسبه مثلا المنحنى متماثل بالنسبه لهذيك المركز ولا هذيك النقطه ام متماثل. يعني مثلا بحال هكا مثلا اوكي دونك هذه النقطة ام. هنا هذا هو ا الافصول ديال النقطة ام، وهذا هو بي الرسوب ديالها. دونك لاحظوا معايا مزيان مثلا هنا الا خدينا مثلا هذا اكس، هنا المتماثل بالنسبة ل ا هو هذا مثلا نسميه اكغيك. دونك لاحظوا معايا مزيان ان مثلا هاد القيمه هادي الا قارناها مع هاد القيمه لاحظوا معايا مزيان. دابا الا بغيت ايكغيك نفس القضيه ايكغيك هي شنو هو مثلا هنا هو من هنا لهنا مثلا هذا هو 2 ا. دونك الا بغيت ايكغيك كتساوي 2 ا نقص منه اكس. بيان دونك اف دو ايكغيك كتساوي هاد القيمه هادي مثلا هذه هي اف دو اكس. دونك هذه مثلا هي اف دو ايكغيك. دونك شنو كتساوي اف دو ايكغيك من هذا الشيء مثلا هاد القيمه. دونك لاحظوا معايا بان اف دو اكس و اف دو ايكغيك متماثلين بالنسبه لبي، يعني هاد المسافه هي هاد المسافه. دونك نفس القضيه غندير 2 بي، يعني هنا هي مثلا داق مثلا 2 بي مثلا مثلا هنا هادي هي 2 بي هنايا. دونك لاحظوا بغيت اف دو ايكغيك هي 2 بي ناقص اف دو اكس. دونك اف دو ايكغيك كتساوي 2 بي ناقص اف دو اكس. مزيانين هادشي كتبان. اوكي هاي الا بغيت هاد المسافه حيت من هنا المسافه هي هاد المسافه ما بين اف دو اكس و 2 بي، يعني هي هاد المسافه هادي هاي هي نفس هاد المسافه. يعني شنو كتساوي 2 بي ناقص اف دو اكس، و اف دو ايكغيك شنو كتساوي 2 ا ناقص اكس. يعني اف دو ايكغيك اللي هي اف دو 2 ا ناقص اكس، اف دو ايكغيك تساوي 2 بي ناقص اف دو اكس، يعني نفس هذاك الشيء اللي عطاو لك. بيان دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا بيان سيور محور التماثل ومركز التماثل. لاحظوا معايا في الحاله ديال الزوجيه يعني متماثل بالنسبه للمحور الالتي. المحور الالتي شنو هي المعادله ديالو؟ هي اكس كتساوي صفر، يعني غتعوض لي هنا ا بصفر، يعني هي اف دو موا اكس كتساوي اف دو اكس، يعني فغي. وديال ناقص اكس راه ينتمي الى دي دو اف. بيان بالنسبه للبداله الفرديه يعني كيكونوا متماثلين بالنسبه لاصل المعلم. اصل المعلم الافصول ديالو هو صفر، الارشف ديالو هو صفر، يعني ا و بي كيساويو صفر، ا و بي كتساويو صفر، يعني ا كتساوي صفر و بي كتساوي صفر، يعني اف دو ناقص اكس كتساوي ناقص اف دو اكس. بيان دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا محور التماثل ومركز التماثل. وغنخدموا واحد المثال اللي غادي نجمعوا فيه يعني جميع داكشي اللي درنا في هذا الدرس باش نختموا به.